حزون كاب كومشن هجرام خكر كوزانا كومشن هجرام خكر إثيوبيا خيدم التخاب أجندان مفلاي تساتفتن كل التجراي أب كتم أديس أبابا نكيد يزركب أفتي كاب لومي جميرو كساب إسران حمشتن مجابيت خلتشحن 10 شمونتن عم تمرز أن أحمد رح مخكر متخاب أجندا كاب التجراين كاب أديس أبابا كاب استفلالك فالات حبرت سب تجراين استوزعوا ناتساتفو يوم زركبوا أفت بوتها زركب مسارحتنا هايلاي محارد ما أب تقطع مسمار يزالو توسخ حبرتها كفن نعيو هايلاي مقصال تخليها بتعمي غني اللي محرات خمت الجلت خيو هجروا مخكر كوميشن إثيوبيا تسعة سلسلة ميتاوي لأكل سرحته زازي مصنحيو إنه ميتاوي كجبر زغل أجندة متخاب خمون تساتفتي أم مفلاي ميتاوي سرحته كعوت الزغل قاري وزنارن أي كل التجراي أجندة متخابن تساتفت مفلاين لما أنتي بعل جميل له هم تعم توينا الجلسنا يدما بروفيسور مسفن أرايا كوميشنر كوميشن كم الجلسوا تجراي لكاتة مخكر حزون مول سلازيخون بزبل زتعلم اللي سرح لما أنتي مسلات جميل له مالتي خمت الفلت إسرائيل خلته لأكل ما مدرخات كوميشن بس تجراي تأساسيرو تساليتي مالتي لما بل إسرائيل سلستي جزيت عتي عزي لسالت له العليون مالتي سلازي للحلف إسرائيل خلته مدرخات أو كتما مغله أو كتما أديس أبابا ترجعامي مدرخات نات سالت تصنيحهم مالتي ناتو مقصل تالخونا يحزاب كتما أديس أبابا تخيل زلوا زينا كتما أديس أبابا تخيل له وسان زخونا أجندة متخاب تمساسالين أي تساتفت مفلاي برنامج أب تجرا كتما مغلق كايدي تحسبونيرو خلنا زخل خناتات بلي مهلايو أب كتما أديس أبابا كسالت تخيل له إلى ملو مالتي أب الحلفة مجلسي زو سانزي بيت مغري مخكر هجرة مخكر كوميشن كم زوصلنا زفلت إمالتي محرات سلازي إذا قصيلنا لما أنت استخيرت كاب ملأ تجرا توكلتي زي ترخب المدرخي كابتي ناي ودسب مالتون أب أديس أبابا اللي يخون أب تجرا كاب تساتفت تسبيت تجبر له بالعلي أب الدرش موليو يجبرني بزعوا عديك مكريز ولا خلو أب ترخب له مالتي من الوقت تبزحي بركت زل تساتفتي ترخي ولا مالتي كاب مغلا كاب ملا تجراي توكلوا كاب استفلالو تكالاس توكلوا كاب محورات خمون سيفيك محوراتي توكلتو انت جنيمم حساون بنصانت مهالو جمرو دما غنا كا وغحتا 3 ساعه جميرو ابستخايد مدرخ دحر مكتالم تساتفت ريتوتات كوخيلم مالتي ازي نا قدم ساعات مرا غبرت تكون نا دحر ساعات كاب ساعات شان تقصيلو دما لكايد مرا غبري ببغجلو اجندا ناي متخابي اتنا اجندا متخاب غجلم زدبر حساب ولا حنت يلا همزيلا كابت زوص قدم مسرح نايت كوميشن لمفلات خيلنا لنا مالتي اذا مالتي اجندا تاتخا مخكر هاغراو مخكر كوميشن مقرا مالتي سلازي ببغجلو تخفافيلهم ببدراشم زمخرو وي بعصو زمكريو سلازي افتو بعصو زمكر تم غجله زارو اجندا تات دما نتم غجله زي طعم ولا التفلي حساب كون يخليو خوين غنا هم اجندا زتحازلو خنتات خمللو ات كوميشن افتنا مجمرا مبرهريو نفلات خيلنا لنا مالتي سلازي زي وسان زخنا معرف ناي كل تجراي اجندا متخاباتن تساتفتي فاليوم دما مفلاتن مالتي لما انتي دحر ساعتون قصيلكو علي خمت الجلت خي محرات حساب 25 مغايت 2018 عام تمرت الكايد زي عاوي برنامج لعلي 400 تساتفتي تجارونات تساتف لزركو مالتي بستفلالي محبرسات وكيلهم مالتي اب مخكر كوميشن هاغراو مخكر كوميشن زساتفو نمن يمتلنا دما استفلالي محبرسات ولقا سبات كتوس لدحريت الحدق كفال محبرسب كم زي الله كوميشنر كوميشن هاغراو مخكر بروفيسور مسفن رأي غليصم ذكر لنا غنا وزي موداتا كحلفوز دلي منالبات خزون اب استفلالي كبابታት ትግራይ بفلاي دما اب هاغرنا ኢትዮጵያውን بتمساسالي بعتقل علوم زلعلو ወይ ድማ حزي غزيو لا اخللهم خوينو لافت مخكر كوميشن لا اتيو حيلታት تهاليوم لكل غزي بر خفت كم زخونت كوميشن يم غليصو مالتيو حزي غزيو يغبانا يكن مخاخر يغبانا اولو زخونه يكون ساعات زخونه يكون غجله مصيو حساباتو لهاغراو مخكر كوميشن كاتو كقرب خفت كم زخونه يم غليصو مالتيو سلاذ هاغراو مخكر كوميشن زي شاراون نصا
ናይ ሕብረተሰብ ሓሳባት ንምቕባል ከምኡውን ዘላቂ ሰላም ኣብ ሃገርና ክህሊ ንምኽኣል ዝተጣየሸ እዩ